اللي وفي خير من اللي يحافي، مثل يغني عن 1000 درس وعن 1000 موعظة. اللي وفي من الوفاء، الوفاء للرحم، الوفاء للقرابة، الوفاء للأخوة، للصحبة، للصداقة، للجوار، للحب، للمودة. اللي وفي خير من اللي يحافي. اللي يحافي هو الذي ينسى سنوات من العشرة الطيبة ولا يتذكر إلا خطأ، ربما عابر، ربما وحيد، وربما غير مقصود، فيحاسب ويلوم ويعاتب ويحقد ويحرض ويقاطع ويسعى للانتقام. اللي وفي خير من اللي يحافي. أصلها ليس الواصل بالمكافئ، إنما الواصل إذا قطعت رحمه وصلها، كما قال صلى الله عليه وسلم.